السلام عليكم لي شاف. اليوم ان شاء الله نشوفوا ان غاتو غريوتين اللي فيه 4 ديال لي زيتاب ابار المونتاج ديالو. اول حاجه كنبداو بها في هذا لو غاتو هو لو بسكوي فيف دو كاكاو. بالنسبه لهذا البسكوي هذا نحتاجو لا بات داموند، لي زو اونتيي، لاميدون، شوكولا 72 اكبل وشويه ديال الزيت. هاد لا بات داموند كنطلقوها شويه في ميكرووند باش تطلق شويه ونديروها في الباطور مع الفوي، نخدموها شويه ونبداو نزيدو البيض شويه بشويه. ديما كنزيدو لي زو شويه بشويه باش لو ميلونج ديالنا يكون مقاد مزيان حتى كتولي عندنا تتمونطا لاباراي تولي عندنا اون موس. ابخي كنزيدو لاميدون وشوكولا 72 اكبل. هاد لو شوكولا اللي زدنا معاه شويه ديال الزيت نيمبورط كيل ويل بغيتو ديرو. دونك لا بات داموند و لي زو ديالنا هما يسون بيان ميلونجي. دابا تخلطو مزيان غنوقفوهم على موس ديال لا بات داموند و لي زو كيفاش كتكون خصو يطلع مزيان. كنزيدو دابا لاميدون كنميلونجيو ديما من تحت للفوق وكنزيدو لو شوكولا 72% اكبل و لويل الزيت. كنميلونجيو مزيان لي زانغريديون كاملين. ابخي ناخدو ان فليكسيبون وغنعمرو لي دو تيير ديالو وندخلو الفران درجه الحراره 170 لمده 20 دقيقه. دابا غنعمرو لابوش ديالنا. لو بسكوي كيكون بحال هكا مطلوق لا تيكستور ديالو. دونك غنعمرو لي دو تيير ديال هاد لي مول ديالنا. لا دوزيام ايطاب في هاد لو غاتو غريوتين هو لو بسكوي ليجي شوكولا. بالنسبه لهاد البسكوي ليجي شوكولا غنحتاجو فيه حتى هو لا بات داموند، لي زو اونتيي، les jaunes d'œufs, sucre inverti, les blancs, poudre de cacao Egbel, la farine ou le beurre. أول حاجة غنديرو غنمونطيو لي بلون مع لو سكر انفيرتي ونخليهم دو كوتي على ما نمونطيو لا موس الأخرى اللي فيها لي زو اونتي ولا بات داموند ولي جون. بسم الله. من بعد حتى هو نفس الطريقه بحال لو بسكوي الاولاني اللي درنا غنديرو لا بات داموند ولي زو اونتي ولي جون دو كلهم كومين موس. عاد غنزيدو لا فارين لا بودر دو كاكاو وفي الاخر كنزيدو لو بور فوندو وندخلو لو فور يطيب في درجه الحراره 170 لمده 15 دقيقه. دونك لي بلون ديالنا اللي مونطيناهم مع لو سكر انفيرتي هما طلعوا غنديباراسيهم وفي لا ميم باسين غنخدم لي زوط غنقاديو اللي بقاو ليا. دونك كيما كتشوفوا ناخذوا اون باسين فاش غنديباراسيو. من بعد ما طلعنا لي بلون ديالنا دابا غنبداو في المونتاج ديال لا دوزيام بارتي ديال لو بسكوي اللي هو لا بات داموند و لي جون دو و لي زو اونتي. تقريبا نفس لا ميثود بحال البسكوي اللي شفنا قبيلات. كنطلقوا شويه لا بات داموند كنزيدو البيض خليوه يتخدم مزيان. ابخي عاوتاني غنزيدو لي جون. دونك لاباراي ديالنا اللي فيها لا بات داموند و لي جون دو و لي زو اونتي ها هي وجدات على تيكستور ديالها بحال هكا. دابا غنبداو في لو ميلونج. غنشدو لي بلون ناخدو لي بلون اللي درنا قبيلات اللي طلعناهم نمونطيو نخلطوهم مع لاباراي الثانيه بشويه بشويه. ديما لو موفمون من التحت للفوق باش يبقى عندنا لو فوليوم في البسكوي ما يجيش طايح. ابخي كنزيدو لا فارين ولا بودر كاكاو اكبل وكنميلونجيو عاوتاني ديما بلو موفمون
لو ميم موفمون. على فان كنزيدو الزبده اللي ذوبناها، نعاودو نخلطو. لو بيسكوي ديالنا ها هو واجد. دابا غنعيطاليوه في اون بلاك ستيل بات، اون بلاك ديال 40 60 في ان ستيل بات فواحد ليبيسور ديال 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر، وندخلو الفور يطيب في درجه الحراره 170 لمده 15 حتى ل 20 دقيقه. دونك من بعد ما وجدت البجوج لو بيسكوي ديالنا غنعيطاليوه في هاد لا بلاك لافوي ستيل بات ليبيسور ديالها واحد 2 سنتيمتر، نعيطاليو كامله وندخلو الفران درجه الحراره 170 كما قلنا ما بين 15 ل 20 دقيقه. ليطالاج ديالو بحال هكا. دابا نبقاو ندخلو الفران يطيب ونبداو في لا بريباراسيون ديال لا تروازيام ايطاب اللي هو لو كونفي دو غريوت. في لا تروازيام ايطاب ديال لو غاتو ديالنا غنحتاجو لو كونفي دو غريوت اللي خصنا فيه لا بيوري دو غريوت، لو سكر انفيرتي، دي غريوت مقطعين طريفات، سكر سمول ولا بيكتين ان اش وشويه ديال لو جو دو سيترون. هاد لي زانغريديون كاملين اللي عندنا غنديروهم في اون كاسرول ونديروهم يطبخوا. نشوف فيه شويه لا بيوري ديالنا. دونك اون فوا كتسخن لينا لا بيوري غنزيدو لو سكر انفيرتي، نزيدو ابخي لو سكر سمول ولا بيكتين ان اش، ابخي كنزيدو لي غريوت مقطعين ولو جو دو سيترون في الاخر. الكونفي ديالنا هو واجد كيكون بحال هكا. دابا ملي وجد لينا لو كونفي دو غريوت خليوه يبرد يتروبوزا يبرد، ونجيبو لو بيسكوي ليجي شوكولا اللي صايبنا ديجا وغنعيطاليو فوق منو هاد لو كونفي هذا وندخلو عاوتاني الثلاجه يبرد يشد في راسو، حيت من بعد غنحتاجو هو اللي غنحتاجو في لاباز ديال لو غاتو ديالنا اللي غنديرو اليوم ان شاء الله. لا كاتريام ايطاب في لو غاتو ديالنا هي لا شونتيي فاني اللي غنحتاجو فيها لا كريم ليكيد، سكر غلاس و لا ماس جيلاتين. درنا لا كريم دابا غنديرو السكر غلاس ونمونطيو. دابا نزيدو لا ماس جيلاتين سي بون. ها لا كريم ديالنا هي وجدات. دونك لا كريم ديالنا ها هي وجدات. دابا غنبداو في لو مونطاج ديال لو غاتو. انا غنمونطي في هاد لي سفير اللي كنت وجدتهم ديجا، لي سفير اون شوكولا خدمتهم بشوكولا 72% اكبال. اول حاجه كنديرو هو غنديرو لا كريم في لابوش، دونك كنعمرو لا مواتي هكا، نخليوها دو كوتي ونجبدو البيسكوي ديالنا اللي فيه لا بيوري دو غريوت، غنقطعو دي زومبورت بياس اللي صغر من هاد من هاد لاسفير نديروه لداخل ونسدو عاوتاني بلا كريم شونتيي فاني. كيف ما كتشوفوا لو بيسكوي ليجي وشوكولا اللي صايبنا قبيلات هو هذا، فوق منه ديك لا بيوري دو غريوت دخلناهم الثلاجه يبردوا كيعطينا هذا لو ريزولتا هذا. غنقطعو دي زومبورت بياس اللي صغر من لاسفير اللي خدمنا عليه، يعني هذا العبار هذا هو اللي غيكون انسير في لو غاتو ديالنا. وكما شفتوا لا تيكستور ديال البيسكوي كتكون مويلو، سا مويلو شوكولا في لا بيوري دو غريوت. كناخذوا شويه سيرو دو غريوت نامبيبيو بعدا لي البيسكوي ديالنا مزيان صافي. كنديرهم انسير في لاباراي ديالنا لو غاتو ديالنا. غنسدو عاوتاني من الفوق نديرو شويه ديال لا كريم شونتيي فاني ونليسيو كلشي. صافي كنليسيو من الفوق مزيان. من بعد نديو السورجيل يبرد مزيان يشد في راسو، غنديموليو وندوزو لابارتي مونطاج ديالو والديكوراسيون ديالو. لي سفير ديالنا هما تصاحوا في السورجيلاتور شدوا في راسهم. لو بيسكوي اللي صايبنا في الاول البيسكوي فيف دو كاكاو ها هو حتى هو طاب وجد.
دونك دابا غنديموليو لي سفير وغندير لهم ان كلاصاج روج اللي ديجا شفناه في لي كابسول اللي دازو. لي كلاصاج سي لا ميم روسيت، راه لي كولور اللي كيتبدلوا. دونك الكلاصاج ديما كيكون لا طومبيراتور ديالو اونتر 35 و 36 دوغري باش ما يذوبش لينا الشوكولا و لي غارنيتور كاع اللي عندنا في الكاطو. دونك بسم الله. دونك نخليو تيستقطر مزيان الكاطو ديال الكلاصاج وكنديبوزيو فوق البسكوي ديال الفيف دو كاكاو اللي صايبنا قبيلات. لو كاطو ديالنا ها هو وجد، نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.